يعني انا نقدم لكم راسي، انا ايت السي محمد الملقب بابن ابراهيم في قبيلة ايدا وكنسوسي. انا معروف في المناطق ديال تافراوت، تيت عبد الله، ايدا وكنسوس، يعني ما نحتاج باش نعاود لكم. انا معروف على الصعيد، يعني على الصعيد تارودان، تافراوتي، تقريبا كاع في المغرب. يعني عندي اللقاءات مع الاذاعة ديال التلفازه، وعندي احواش في الاذاعه، وعندي تسجيل الاشرطة مع اكبر الشعراء بحال اجماع، ازوليد، اكاسي. يعني عندي الاشرطة ديالهم ديال الكاسيت ملي كانت سجاله. الحمد لله. يعني هذه المرحلة كاع اللي دوزنا في حوايج مرحلة جميلة وكونا فيها الاجيال. يعني تقريبا يعني انا كانت عندي مدرسه، حيت كانت عندي اساس ايدا وكنسوس، ودابا ولات فنون ايدا وكنسوس. وملي كانت اساس ايدا وكنسوس تكونوا عندي بزاف د الاجيال، ودابا كنشوفهم تيحوشوا مع الفرق اخرين، وتنفتخر بهذا الشيء، لان الانسان خصو يربي الاجيال، خصو يعطي اي حاجة كتمارسها خصك تعطي فيها. والحمد لله يعني هذا حواش هذا راه دوزنا فيه واحد المدة بشرف، الحمد لله ما طرانا حتى شي مشكل، وكنتصرفوا مع الناس بما يرضي الله، وهذا الشيء اللي كنتمناو. وحاليا حنا كنتواجدوا ب ايت بونوح مع فرقه تاكموت، فرقه ديال ميلود ديال تاكموت. يعني حيت هذا هو حواش، يعني يكذب عليك الكذاب يقول لك شي واحد عنده فرقه كاملة مكموله. يعني جميع الفرق تيجيو الاغرم وتيجيبوا اصحاب الدراري، اصحاب المدرسة ديالي انا اللي كونت انا، كيجيبوهم تقريبا شحال من فرقه كدوز في غرم وكيطرقوا الدراري وكيديوهم. الا قال لك شي واحد راه عندي فرقه كاملة مكموله راه ما يمكنش، لان الا بغيتي يبقاو معاك الدراري خصك دير لهم الاوراق. يعني الدراري تيضطروا يمشيو يحوشوا مع الفرق الاخرين لظروف معيشيه، لظروف مادية. هذا هو سميتو، هذا هو المقصود. يعني وحتى حنا ما درنا لهم العيب، مساكن اللي لقى فين يمشي يجيب شوية ديالو يمشي. غير كان احواش كان نصيفط واحد النداء للدراري اللي كيحوشوا. يعني احواش ماشي مهنة، تيكون هواية. بنادم خص تكون عنده المهنة ديالو، عاد احواش يكون غير هواية. لان دابا شحال من الدراري مساكن تنشوفهم يعني ولاو بيطاليين باحواش، يعني تينعس حتى لوحده النهار وتيفيق وتيمشي مع الفرقة ديال شحال كاع هذا احواش شحال كيشد، يعني الشهر 8 والشهر 7 وشوية في الشهر 9 صافي تيساليو العراسات وتيساليو المهرجانات. خص الانسان يمشي يخدم على راسو، لان احواش ماشي مهنة، وتنقولها وتنعاود نقولها. وتنتمنى مسيره موفقة لجميع الفرق ديال احواش وجميع المتتبعين والجمهور الكريم. تنسلم عليه وتنسلم على وسائل التواصل ووسائل الاعلام، وتنتمنى للجميع الصحة والسلامة والعافية. نكي هاتي تسنتي ما الرئيس بورحيم، الرئيس بورحيم انت كموت كي قلت الفرقة نكي اللي غادي تلعب تجي تنا تكت نكي هاتي ردي تلعب تجي تنا تكت تاتيني ركاز ولا تين ولا تين ان ترتكت ردي تلعب انت فرقات شباب احواش تيفاوين تكموت بالرئاسه مولد بولمان. راكم نسيمو راكم نمير ونتيني تبارك الله عليكم. تقوم المجهودات نولا انت كمان مجهود جبار كرا قالت، يعني كرا قالت فوقلا وكون ما قالت فوقلا كون ما قال المهرجان وكون ما قال كرا الفيشطا الكل مرة نتشكر دائما ديزون التتبع. نكي كي بولمان ميلود 1959 متزوج خمسة الاولاد، رئيس جمعية احواش تيفاوين تيموت في عهد 2012 سيت 2012. غادي الرئيس بورحيمو بالقاس غادي كان الفنان مقورن بالنسبة نولو نغتقموت بالنسبة على الصعيد المحلي او على الصعيد الوطني تقريبا بالنسبة له نقر. كل مرة نشكر كي الفرقة هذه قالت الفرقة اللي جابها ريسو من سومارك استبعدت المناطق جميع ربوع المملكة كامل صازا خار فيكي خار تطوان خار طنجه خار فاس دار بيضاء مكناس مراكش اكادير مناطق نسوس كاملة باسرها. وكان نتمنى غزون تكوني هذا تدعم شي شوية ولو غير الاشارات التشجيعات النون حتى كنا انا كون بهر نشكر كون سيمغور وكذلك حتى كنا انا لو نتابع غير غنو فايت ما نغزون تكون نينيس انا رسمتيني الله يعمر هذا ذاتي دائما غجن حتى كاين هي غجن بنون غينا غتحتاج اهلا وسهلا مرحبا بكم.